الرسول يقول من زار وصلى إلى منزل ثبت بيه، وصلى ما سلم على حيدر، وصلى لا صلى ولا سلم عليه. على محمد وآله. فجرنا، انتحر بأطفالنا واشلاء سوينا. فجرنا، انتحر بأبطالنا واشلاء سوينا. نوارس ننذبح كل ما يمر تفجير كرامة، وهيج ربك شرف من طينه. لم كل الحقد من الألف للياء، وكشف عورتك وبموت غطينا. ترى الضاجع ضمير البغض لأهل البيت، أكيد أحقاد بيت تطلق شياطينا. يا أهل قال لك صابتنا رعشة موت، وامر الموت أبد ما عاد يعنينا. شعر براس ميت مات بينا الخوف، ودرب ذيابكم بالليل ماشينا. دلغم روحك بحقد النواصب عار، وفجرنا وجثث عالقاع خلينا. ما تقدر تفجر حب على الكرار، من تنقلب ذرة وتنفجر بينا. على محمد وآل محمد. عراق اللي يا وقت يختار بيك الموت، عراق اللي يا وقت يختار بيك الموت، وكل ما يشتهي الزينين يختارك. جنان الله امتلت من شعبك المظلوم، من قد ما كلت من الجثث نارك. ثارك ظل وتر ما حد طلب لك ثار، اش وقت يا حسين عصرك ينوخ ثارك. كسر سجنه وطلع مختار ابو السجاد، دقلب يا سجن محبوس مختارك. الكفرة بالنبي ما سوت السوو، يا سيد زمانك بيك كفارك. الجار اللي يحترق يفزع لجاره بماي، وانت يذب نفط فوق الحطب جارك. من ابارك سفن تترس نفط وتروح، والفقرة بتنكها مقابل ابارك. انت اول شعب ينذبح بالتاريخ، وسيف عداك حلل ذبح ثوارك. ما ندري الذبح على البيت على البسمار، انهجم بيتك جحس سوالي بسمارك. طلعت روس الدواعش يا علي الكرار، وربعنا على النفط والمال تتعارك. مو بس روسهم محتاجه للفقار، بعض روس الربع محتاج فقارك. صلوا على محمد وآل محمد. وحقل بالحرب سيف فتاها، الصمد ولا فتى غيره. فتاها الفتوى العلي السستاني، فتاها المهدي باسم المرجعية. على محمد وآل محمد. أمرك واجب أمرك، وإحنا كنا جنود، وطاعة مرجعيتك أمر رباني. وانا انطيتك عهد كل التريده يصير، وسيف بيمنتك مولاي تلقاني. وانا الراضع لبن من لبوه مو من شات، ولا شايل طعم للخوف بلساني. يا رايه العلي طاحت من ايدي بيوم، خاطر ترتفع راية السفياني. شيع وكل غيره من الجسد للراس، وميدان الحرب والله ميداني. وخذ هذا العهد من كل عراق اليوم، وخل يسمع قسمنا القاص والداني. داعش ما تظل بتراب هاي القاع، لا وعمامتك يا علي السستاني. صلي على محمد وآل محمد. خادم. امرك واجب امرك واحنا كنا جنود، وطاعة مرجعيتك امر رباني، وانا انطيتك عهد كل التريده يصير، وسيف بيمنتك مولاي تلقاني. وانا الراضع لبن من لبوه مو من شات، ولا ضايق طعم للخوف بلساني. يا راية العلي طاحت من ايدي بيوم، خاطر ترتفع راية السفياني. شيعوا كل غيرة من الجدم للراس، وميدان الحرب والله ميداني. وخذ هذا العهد من كل عراق اليوم، وخلي يسمع قسمنا القاص والداني. داعش ما تظل بتراب هاي القاع، لا وعمامتك يا علي السيستاني. صلوا على محمد وآل محمد بأعلى أصواتكم. صل على محمد وآل محمد. أختم إلى أمير المؤمنين. استذكرت بحديث سماحة السيد، هذا الحديث القيم. أختم إلى أمير المؤمنين بهذه القصيدة. هواي ياخذني العالم أكسر الخيال، هواي أخذني العالم أكسر الخيال، والقصيدة بسر إله مسيرة. أنت نور انولد من رحم السماء، الصور آدم بيده صاغه وصوره. الباري لأمك مو عبث شق الجدار، راد ينطيها الجنين الغيره. بيده بدل حيدر بحيدر جديد، حتى يقتنعون جايبتك مرة. منه مثلك يا علي أعداء الرسول نالوا بسيف الهزيمة المنكرة. علي وسيفك كتب تاريخ الجهاد، قلم كان ودم عدوك محبرة. نطف خافت منه بصلاب الرجال، من كثر ما روسه الهم بتره. علي لو طبيت ميسرة الحروب، الميمنة تطلب زلم للميسرة. البوب من الخوف ترجف من تفوت، فز بيها منعت صولة خيبرة. صلي على محمد.